احنا فاهمين العلمانية غلط، مش بس الديمقراطية، فاهمين كمان العلمانية غلط. دايما مرتبطة فكرة العلمانية عندنا بالكفر والإلحاد والمجون ورفض الدين والسكر والعربدة. والعلمانية يعني ايه يا برادعي؟ فاكرين الراجل ده؟ يعني أم تقلع الحجاب أمني. هو ده مفكر، يعني دايما لازم يربطها بحاجة أخلاقية سريعا كده. العلمانية يعني العاهرات يمشوا في الشوارع، دايما نروح ناطط على العاهرات عشان هو ده أول حاجة في دماغه بيفكر فيها. دايما يفكر في الجنس. الإسلامي مهووس بالجنس، بس يتهمنا احنا ان احنا اللي مهووسين بالجنس، لكن هو اللي بيفكر فيه على طول. فأي حاجة يقول لك أمي، الحجاب، مش عارف ايه، العاهرات، هتلاقي كلامهم كله المصطلحات دي بتتكرر فيه كتير جدا. العلمانية ببساطة مش إن هي تمحي الدين من الوجود أو تقتل المؤمنين أو تهدم الجوامع والكنايس وتقول ما فيش، أبداً. ما حصلت ثورة فرنسية كانت ضد الكنيسة جداً، ومع ذلك ما فيش كنيسة واحدة اتهدمت. الثورة الفرنسية عملت ديمقراطية، فصلت الدين عن الدولة، خففت عن الكنيسة أعباء الدولة، أعباء السياسة. والمسيحية ما زالت موجودة في فرنسا وموجودة في أوروبا كلها، والناس بتروح براحتها، ما حدش بيحجم عليها. ما فيش غير الشيوعية بس هي اللي حاربت الأديان سواء إسلام أو مسيحية، ما كانتش عايزة حد يصلي. كان في اليابان راجل شوجون، يعني من الناس الساموراي بقى القدامى، قادات الجيش المهمين، كان اسمه نوبوناجا. نوبوناجا ده كان بيكره الأديان جدا عشان الرهبان البوذيين كانوا ناهبين البلد وكانوا منافقين، يقولوا ان هم رهبان ويطلع الجبل يلاقوا أطفال مرميين اللي هم جابوهم من نساء كانوا بيطلعوهم في الجبل، ويعني ايه النفاق، وظاهرة معروفة في أديان كتير. فهو يعني عرف ان هم بيجهزوا حملة ضده عشان يشيلوه ويمسكوا هم الحكم، فراح حارق جبل هيزان في كيوتو وولع فيهم كلهم بالمعبد. بعد كده جم مسيحيين نزلوا بطريق الخطأ من البرتغال، فلقى معاهم بضائع كده وحاجات وخمور ولقى معاهم مبشرين، فسألهم انتوا ايه ودينكوا ايه ومش عارف بتاع. هو ملحد ما بيؤمنش بإله، بس قال لهم انا لو سبتكم، عايز يعمل توازن في البلد، انا لو سبتكم في اليابان هل هتدخلوا في السياسه؟ قالوا لا احنا ما بندخلش في السياسه. فجابهم عشان يعمل توازن مع الرهبان، وابتدى يحيي الديانه الشنتويه القديمه عشان يعمل توازن مع البوذيه. ولحد النهارده في تعايش، قانون صارم يفصل الدين عن السياسه، لذلك ان السياسي الياباني العادي بيستخدم الديانات الثلاثه دول في حياته اليوميه بدون ما ينتمي لواحده فيهم كليه. يعني ممكن تلاقيه هو يعني مراسم الميلاد والحاجات دي يعملها على الديانة الشنتوية، يجي مراسم الزواج يروح يتجوز في كنيسة، هو مش مسيح بس يروح يتجوز في كنيسة عشان ده رمز المدنية بقى ورمز أوروبا وفستان أبيض وحاجات زي كده. والموت مراسمه تبقى بوذية، وفي تعايش بين الأديان والمعابد والكنايس جنب بعض. حتى الجوامع دلوقتي اللي ابتدى يبني جوامع ما فيش أي مشكلة طول ما أنت ما بتتدخلش في السياسة. فالفكرة مش حكاية في العلمانية إنك تقص الدين وتمنع الناس من ان هم يصلوا او ان هم يعني يعيشوا حياتهم الأخلاقية اللي هم عايزينها. لا، العلمانية ان الدولة تنسحب من تدخلها في الأديان، والأديان تنسحب من تدخلها في عمل القوانين والسياسة. سهلة جدا يعني. ولو انت لاحظت هتلاقي ان معظم الدول الغربية علمانية، وهي أفضل الدول اللي فيها تعايش بين الأديان، لأن كل واحد بيعبد ربنا بطريقته أو ما بيعبدوش. في مصر بقى احنا عندنا قصة غريبة جدا، تحالف الدين مع السياسة. محمد علي مع الأزهر، جمال عبد الناصر مع الإخوان، السادات مع الأزهر، دلوقتي السيسي مع السلفيين مع الأزهر. ما انتش عارف، مش عارفين يخلصوا من بعض، مفكرين ان هو يستخدم الدين لمصلحته فده يفيده، ما يعرفش ان هو بيربي وحش والوحش ده هيجي ياكله. زي مع السادات بالظبط، طلع الإخوان من السجون عشان يحارب بهم الناصريين والماركسيين، وفي الآخر هم اللي قتلوه، علشان الناس دي ملهاش ولاء.
الناس دي عايزة السلطة وبس، ومشاركة العسكر والإخوان للسلطة ما بتنفعش. لازم في النهاية واحد يعمل فيهم، لازم تظهر في النهاية يا إما رابعة العدوية يا إما ثورة الخميني. هو ده اللي بيحصل. فعشان نبطل دم وعشان نبطل ضحك على نفسنا لازم نطبق العلمانية زي ما هي، لازم ننزعها من مفهومها الأخلاقي البدائي اللي احنا واخدينه، ونعرف ان دي أفضل وسيلة توصل إليها البشر ان هم يعيشوا مع بعض، ان الدولة تكون على نفس المساحة من كل الأديان، ان الأديان تعيش في حرية جنب بعض باحترام وكل حاجة، بس لا تتدخل لا في السياسة ولا في التشريعات.